السلام عليكم الاخوان، كنوريكم واحد ال live من هنا من خريبكة. تعرضنا كاملين في l'autoroute لواحد العصابه في l'autoroute، واحد العصابة بركت تحش كترشق كلشي بالحجاره. ضربوا هنايا واحد toutes les voitures، parmi les voitures ها هي الطوموبيله، ضربونا بالحجر في l'autoroute. هاد الطوموبيل اللي كنصور فيها مولاتها enceinte، حامله مع راجلها، ضربوا لها الطوموبيل. كنا نتقلبوا، هاد الطوموبيل ها رشق بالحجاره. غادي نوريو les visages. هاد الطوموبيله اخرى، je montre pas les visages. هاد الطوموبيله اخرى ضربوا ليها pare-brise. ها هي 5 كيلومتر قبل ما خريبكة. بغيت غير نعرف واش كاين شي مسؤولين، واش كاين شي sécurité في هاد l'autoroute هادي اللي كنخلصوا ليها ال péage. كانوا غيقتلونا كاملين. Y a une autre voiture plus le camion. ها هي وحده اخرى هرسوا ليها الزجاجه، ها هي الزجاج مهرس، ها الزجاج مهرس، ها الزجاجة اخرى مهرسه. كيضربوا الحجر de partout هاد الناس هادو كاملين. هانت ضرب بالحجر. هاد الزجاجة هي راه مهرسه، هادي ديال هنا. le camion راه هو اللي تا هو ضربوا لي ال citerne ديال الغاز. بغيت نعرف هاد المسؤولين فين كاينين، بغيت نعرف هاد المسؤولية ديال من، على حساب من كتحسب هاد المسؤولية هادي. voilà هاد ال live من مدينة خريبكة. ها الساعة العشرة قل ثلث، يعني ماشي الليل الليل، 10 moins 20. ها هو السيد، هاد السيد هذا عنده citerne فيها الغاز. اش بقى لك اخويا في l'autoroute دابا؟ ضربوني اخويا بالحجر، والسيد الاخر تا هو ضرب. ها هما deux camions في 10 moins quart. ها هي ضربوا ليه ال citerne ديالو، مسكين السيد تا هو هاز الغاز يتقلب، كلشي تفرقع. ها الكاميون الاخر تا هو، ها هو السيد الاخر تا هو. هاد ال live من مدينة خريبكة، 5 كيلومتر قبل من خريبكة. ها هو السيد تا هو مسكين ضربوا ليه الكاميون. فين انت ضربوا الكاميون؟ هو ضربوني ضربات من هنا. ها هو واش ضربوا، واش ضربات ها؟ هذه تهرست من هنا، هذا هو تهرس من هنا. ها هو هرسوا لي تا هو الكاميون، ضربوا ليه. c'est des camions هازين le gaz. عباد الله، هاد الناس هادو بغاو يقتلونا. انا هرسوا لي في الطوموبيله ديالي جوج زجاجات ديال الجناب. هاد الناس هادو كنت جينا pare-brise، جينا في راسنا في وجهنا غادي نتقلبوا. deux camions وال gendarmes كيعجبونا غير دايرين les barrages au lieu يمشيو ليهم barrage. je sais pas il sert à quoi هاد ال barrage هذا. هاد الناس اللي ما حاميناش، ما كنفهمش انا personnellement، ما كنفهم والو. ها هما الناس، ها هو واحد اخر واقيلا تا هو ضربوه. ها هما الناس كاع ضربوهم. ها هما اللي جا كيوقف. ما فهمت انا والو، je comprends rien. voilà انا كن partager معاكم. on est le 18، le jeudi 18 فيفريي 2021. احنا في الدخلة ديال خريبكه، ها خريبكه، واد الزم، بني ملال. ما كناش غادي نخرجوا كاع في خريبكه، on était obligé نخرجوا. voilà هاد ال live هذا، احنا درنا هاد ال live هذا، ما عرفناش شكون المسؤول على هاد الشيء. voilà bonne soirée.